عليكم اخويا. وعليكم السلام. الحسن صيفط لك البوطه، ياك ما ندخلها لك؟ ماشي مشكل، ما كنتش غادي نعذبك. ماشي مشكل، هذا بكراه. هاي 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 باطمان ولدي، اجي كدير لنا حبيبي خويا. انت ما سولتكش اول شيء واش ماشي خدي، انت جالس على بعيد عليك، شنو صيفط البوطه؟ احسن اللي كتعاملوا معاهم الحاج، خاصك تعرف انا كنعرف الحسن الحسين. انت صاحبي ندير معاك، انت ما دير معايا لا مزيان لا والو اخويا. سير راه مرتي هادي، الحرمة ديالي، انا غنتفاهم معاك انت هاد انا غنفك هاد المشكل دابا. سير اخويا صاحبي، سير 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 من بعد وانا غنتبعك دابا الزنطه. حاجة شوية علاش كتغوت؟ ما فهمتش. انت عارفه الحرمة ديال الدار، ما عندك لاش تحلي الباب. البوطه غنجي وما كنعرفش مول البوطه، كنعرف مرتي تبقى في الدار هنا وما تحليش الباب اخلقك الله. انا ما كاينش ما يتحلش الباب. وصفيه سيري قضي غرضاتك وشوفي شنو غديري. هاد الامر ما خصوش يتحل.